أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربكم أعلم بكم إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: ربكم أعلم بكم إن يشأ يرحمكم يوفقكم فتؤمنوا أو إن يشأ يعذبكم يميتكم على الشرك فتعذبوا. قاله ابن جريج. وقال الكلبي: إن يشأ يرحمكم فينجيكم من أهل مكة وإن يشأ يعذبكم فيسلطهم عليكم وما أرسلناك عليهم وكيلا حفيظا وكفيلا. قيل نسختها آية القتال. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض، أي ربك العالم بمن في السماوات والأرض، فجعلهم مختلفين في صورهم وأخلاقهم وأحوالهم ومللهم. ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض. قيل جعل أهل السماوات والأرض مختلفين كما فضل بعض النبيين على بعض. قال قتادة في هذه الآية: اتخذ الله إبراهيم خليلا وكلم موسى تكليما وقال لعيسى كن فيكون وآتى سليمان ملكا لا ينبغي لأحد من بعده وآتى داود زبورا كما قال: وآتينا داود زبورا. والزبور كتاب علمه الله داود يشتمل على 150 سورة، كلها دعاء وتمجيد وثناء على الله عز وجل، وليس فيها حرام ولا حلال ولا فرائض ولا حدود. معناه: إنكم لم تنكروا تفضيل النبيين فكيف تنكرون فضل النبي صلى الله عليه وسلم وإعطاءه القرآن؟ وهذا خطاب مع من يقر بتفضيل الأنبياء عليهم السلام من أهل الكتاب وغيرهم. قوله عز وجل: قل ادعوا الذين زعمتم من دونه، وذلك أن المشركين أصابهم قحط شديد حتى أكلوا الكلاب والجيف فاستغاثوا بالنبي صلى الله عليه وسلم ليدعو لهم. قال الله تعالى: قل للمشركين ادعوا الذين زعمتم من دونه أنها آلهة فلا يملكون كشف الضر القحط والجوع عنكم ولا تحويلا إلى غيركم، أو تحويل الحال من العسر إلى اليسر. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة، يعني الذين يدعونهم المشركون، يعني الذين يدعونهم المشركون آلهة يعبدونهم. قال ابن عباس ومجاهد: وهم عيسى وأمه وعزير والملائكة والشمس والقمر والنجوم، يبتغون أي يطلبون إلى ربهم الوسيلة أي القربة. وقيل الوسيلة الدرجة العليا، أي يتضرعون إلى الله في طلب الدرجة العليا. وقيل الوسيلة كل ما يتقرب به إلى الله تعالى. وقوله أيهم أقرب معناه ينظرون أيهم أقرب إلى الله فيتوسلون به. وقال الزجاج: أيهم أقرب يبتغي الوسيلة إلى الله تعالى ويتقرب إليه بالعمل الصالح ويرجون رحمته جنته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا، أي يطلب منه الحذر. إن عذاب ربك كان محذورا أي يطلب منه الحذر. وقال عبد الله بن مسعود: نزلت الآية في نفر من العرب كانوا يعبدون نفرا من الجن فأسلم الجنيون ولم يعلم الإنس الذين كانوا يعبدونهم بإسلامهم،
فتمسكوا بعبادتهم فعيرهم الله تعالى وأنزل هذه الآية. وقرأ ابن مسعود: أولئك الذين تدعون بالتاء، وما من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة، أي مخربوها ومهلكوا أهلها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: ربكم أعلم بكم إن يشاء يعذبكم أو إن يشاء ربكم أعلم بكم إن يشاء يرحمكم أو إن يشاء يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. هذه الآية في سياق توجه الخطاب للمؤمنين، فإنه سبحانه لما أمر المؤمنين بإحسان القول فيما بينهم درءا لنزغات الشيطان، حيث قال تعالى في الآية التي سبقت هذه الآية: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. حذر عباده المؤمنين من أنه سبحانه عالم بما تخفيه نفوسهم وما تكنه صدورهم مما قد يحصل من بعضهم من إحسان الظاهر من القول والفعل مع دخل ودغل في القلب. فقال سبحانه: ربكم أعلم بكم فلتكونوا على حذر من ربكم المطلع على خبايا نفوسكم وما تخفيه صدوركم. ثم بين الله سبحانه أن أمر محاسبتكم ومؤاخذتكم على ذلك دائر بين مشيئة الله سبحانه، إن يشاء يرحمكم أو إن يشاء يعذبكم. وهذه اللفتة الدقيقة كثيرا ما يشير إليها الله سبحانه فيما يتعلق بمعاملة المؤمنين فيما بينهم. فالله سبحانه يريد منا أن تكون معاملتنا فيما بيننا قائمة على صدق القصد وسلامة القلب، وأن يتواطأ القلب مع القول والفعل تواطؤا صالحا تاما، كما سبق معنا في قوله تعالى في شأن معاملة الوالدين والإحسان إليهما: ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وقوله تعالى في شأن اليتامى وتطلب الأصلح لهم: ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لعنتكم إن الله عزيز حكيم. ثم بين سبحانه أن الرسول صلى الله عليه وسلم مبلغ عن ربه سبحانه وليس وكيلا على الخلق، أو أنه يعلم غير الظاهر من حالهم، فربهم وحده المطلع على خفايا نفوسهم المحاسب لهم فيما انطوت عليه قلوبهم. فختم الآية بقوله تعالى: وما أرسلناك عليهم وكيلا. وقوله وكيلا أي ما جعلناك كفيلا لهم تؤخذ بهم، كما قال الشاعر: ذكرت أبا أروى فبت كأنني برد الأمور الماضيات وكيل، أي كفيل. ثم بين سبحانه علمه المحيط بمن في السماوات والأرض، كما قال تعالى: إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. وعلى ضوء هذا العلم الدقيق المحيط يكون الاصطفاء والاجتباء بالنبوة والرسالة، كما قال تعالى: الله أعلم حيث يجعل رسالته.
ويفضل بذلك بين من يصطفي، كما قال تعالى: وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. قال الإمام الحافظ بن كثير رحمه الله: وقوله وربك أعلم بمن في السماوات والأرض أي أعلم بمراتبهم في الطاعة والمعصية. ولقد فضلنا بعض النبيين، كما قال تعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. وهذا لا ينفي ما ثبت في الصحيحين أنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تفضلوا بين الأنبياء، فإن المراد بذلك هو التفضيل بمجرد التشهي والمعصية، في التشهي والعصبية، لا بمقتضى الدليل، فإنه إذا دل الدليل على شيء وجب اتباعه، ولا خلاف أن الرسل عليهم الصلاة والسلام أفضل من بقية الأنبياء، وأن أولي العزم منهم أفضلهم، وهم الخمسة المذكورون نصا في قوله تعالى في آيتين من القرآن في سورة الأحزاب وفي الشورى. في سورة الأحزاب: وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم. وفي الشورى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. ولا خلاف أن محمدا صلى الله عليه وسلم أفضلهم، ثم بعده إبراهيم، ثم موسى على المشهور، وقد بسطنا هذا بدلائله في غير هذا الموضع، والله الموفق. انتهى كلام الإمام الحافظ بن كثير رحمه الله. وذكر الله في ختام هذه الآية امتنانه على عبده داود عليه السلام بإعطائه الزبور، وقد ورد هذا الامتنان في موضعين من كتاب الله عز وجل: في هذه الآية التي نحن بصددها، وآية أخرى في النساء، وهي قوله تعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. والزبور كتاب داود. وقد ذكر القرطبي أن الزبور 100، كما ذكر أيضا الإمام البغوي رحمه الله أن الزبور 150 سورة ليس فيها حكم ولا حلال ولا حرام، وإنما هي حكم ومواعظ. قال أهل اللغة: الزبور نزل بعد التوراة ولا قبل التوراة؟ داود قبل موسى؟ أي نعم، بعد التوراة. وإنما هي ليس فيها حكم ولا حلال ولا حرام، وإنما هي حكم ومواعظ. قال أهل اللغة: الزبور، والزبور الكتاب، وكل كتاب زبور، وهو فعول بمعنى مفعول، كالرسول والركوب والحلوب، وأصله زبرت بمعنى كتبت. ولعل السر في ختم الآية بقوله تعالى وآتينا داود زبورا الرد على من أنكر الكتب بعد التوراة. تبات محمد، الرد على من أنكر الكتب بعد التوراة وهم اليهود، حيث قالوا إنه لا نبي بعد موسى ولا كتاب بعد التوراة. وكذلك لما في الزبور من البشارة بأمة محمد صلى الله عليه وسلم، كما قال تعالى في الأنبياء: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون، والإشارة إلى أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وداود عليه السلام آتاه الله مع النبوة الملك، لكن لم يشر الله إلا إلى الزبور، وفي ذلك إشارة إلى أن التفضيل المحض هو بالعلم الذي آتاه الله، والكتاب الذي أنزل عليه،
كما فضل محمد صلى الله عليه وسلم بما آتاه من العلم والقرآن الذي خصه به. ولذلك ذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم خير بين أن يكون ملكا رسولا وبين أن يكون عبدا رسولا، ويقال أن كل الأنبياء يخيرون، فلما خير أن كان في ذلك في الإسراء في المعراج أشار إليه جبريل عليه السلام أن إيش؟ تواضع، فطلب أن يكون عبدا رسولا، فجعله الله عز وجل عبدا رسولا. فداود عليه السلام كان ملكا رسولا، وكذلك ابنه سليمان. وأشار الله عز وجل إلى الامتنان العظيم على داود في هاتين الآيتين، لأن الامتنان بما أنزل الله عز وجل عليه من السماء من الوحي أعظم من أي ملك وأعظم من كل ملك، فالامتنان هو بهذا: وآتينا داود زبورا. وكذلك لعل من السبب في ذلك ما امتن الله عز وجل وخص به داود عليه السلام من حسن الصوت، وأنه كان يتغنى بالزبور. وقد جاء في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: ما أذن الله لشيء ما أذن لنبي حسن الصوت يتغنى بالقرآن يجهر به، يعني بالقراءة. وذكر الطبري رحمه الله في تفسيره أن الله أمر الجبال والطير أن يسبحن معه إذا سبح، ولم يعطي الله فيما يذكرون أحدا من خلقه مثل صوته. كان إذا قرأ الزبور ترنو له الوحوش حتى يؤخذ بأعناقها، وإنها لمصيخة تسمع لصوته، أي من شدة انجذابها للصوت تستسلم لمن يأخذ بأعناقها ولا تقاوم. وفي الصحيحين عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له: لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود، يعني كناية عن حسن صوته رضي الله عنه. فكان أبو موسى الأشعري من أحسن الصحابة صوتا. وقال للنبي صلى الله عليه وسلم لما علم أنه قد استمع إليه: لو علمت لحبرته لك تحبيرا، يعني زدت في تحسين صوتي به، لرغبته فيما يسر النبي صلى الله عليه وسلم. ثم قال جل وعلا: قل ادعوا الذين زعمتم من دونه لا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا، أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. فأبطل الله سبحانه في هاتين الآيتين حجة المشركين وشبهتهم، ودمغها وأتاها من قواعدها فاجتثها، فخر عليهم سقف حجتهم الداحضة من فوقهم. وذلك أنه لما كان شرك المشركين متعددا، فمنهم من يعبد الجمادات من الأصنام والتماثيل والحجارة والأشجار ونحوها، ومنهم من يعبد الجن، ومنهم من يعبد الملائكة، ومنهم من يعبد الأنبياء كعيسى وعزير. بين سبحانه بطلان عبادة غيره من وجهين ظاهرين: الوجه الأول التحدي بقوله تعالى: قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله، قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. فالمستحق للعبادة هو القادر على كشف الضر أو تحويله، فإن كنتم صادقين بقدرتها على ذلك فلتدعوها لتكشف ضركم وتحول عنكم ما يصيبكم من البلاء. ففي الحقيقة لا هي قادرة على كشف الضر عنكم ولا تحويله إلى غيركم، فبطل عبادتها بهذه الحجة الدامغة. ثم إن هذه الخصيصة والنقيصة عامة في كل المعبودات من دون الله تعالى، لذا جاءت آيات كثيرة تشير إليها، كما في قوله تعالى: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة
هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. وقوله تعالى أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. وقوله تعالى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. وقال تعالى أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين ألا هم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. آيات عظيمة. وقال جل وعلا ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. والوجه الثاني أنه لما كان هناك نوع شبهة عند من يعبد الجن أو الملائكة أو النبيين في أن لهم قدرة أعظم من غيرهم في جلب النفع أو دفع الضر، أبطل الله هذه الشبهة ببيان حال هؤلاء وأنهم في أنفسهم يدعون ربهم ويتوسلون بكل ما يقربهم إلى ربهم ليفوزوا بالمطلوب وينجوا من المرهوب. لذا قال تعالى أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. وقال تعالى إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. وجاء في الصحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أنزل عليه قوله تعالى وأنذر عشيرتك الأقربين قال يا معشر جمع قريش وقال يا معشر قريش اشتروا أنفسكم من الله لا أغني عنكم من الله شيئا يا بني عبد المطلب لا أغني عنكم من الله شيئا يا عباس بن عبد المطلب لا أغني عنك من الله شيئا يا صفية عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أغني عنك من الله شيئا يا فاطمة بنت رسول محمد صلى الله عليه وسلم سليني من مال ما شئت لا أغني عنك من الله شيئا. وأخرج عبد الرزاق وابن أبي شيبة والبخاري والنسائي والطبراني وجماعة عن ابن مسعود رضي الله عنه قال كان نفر من الإنس يعبدون نفرا من الجن فأسلم النفر من الجن وتمسك الإنسيون بعبادتهم فنزل قوله تعالى قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. وكان هؤلاء الإنس من العرب كما صرح به في رواية البيهقي وغيره عنه وفي أخرى التصريح بأنهم من خزاعة. وفي رواية ابن جرير أنه قال كان قبائل من العرب يعبدون صنفا من الملائكة يقال لهم الجن ويقولون هم بنات الله تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا فنزلت الآية. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنها نزلت في الذين أشركوا بالله تعالى فعبدوا عيسى وأمه وعزيرا والشمس والقمر والكواكب. واختار ابن جرير رحمه الله قول ابن مسعود لقوله تعالى يبتغون إلى ربهم الوسيلة وقال وهذا لا يعبر به عن الماضي فلا يدخل فيه عيسى والعزير وقال الوسيلة هي القربة كما قال قتادة ولهذا قال أيهم أقرب. وقوله تعالى ولا تحويلا قال ابن عباس يريد من السقم والفقر إلى الصحة والغنى والتحويل النقل من حال إلى حال ومن مكان إلى مكان يقال حوله فتحول. وقوله تعالى ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا
ينبغي لنا إخواني أن نقف مع هذه الآية الكريمة وقفة متأنية لأهمية وعظم ما تشير إليه، فإنها تشير إلى أن العبادة لا تتم إلا بالخوف والرجاء، فبالخوف ينكف العبد عما نهاه الله عنه، وبالرجاء ينشط في الطاعات، وهاتان المنزلتان منزلة الخوف والرجاء قد أشار الله إليهما في آيات أخرى، كما في قوله تعالى: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه، يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. وقال تعالى مادحا الصفوة من أنبيائه ورسله: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا، رغبا ورهبا. ومدح أولياءه بقوله تعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، خوفا وطمعا، ومما رزقناهم ينفقون. وقال جل وعلا: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وقد أفاض السلف رحمهم الله ورضي عنهم وجزاهم الله عنا خيرا في تجلية هذه المعاني الجليلة بالعبارات البليغة والإشارات البديعة، وحذروا رحمهم الله ورضي عنهم من تنكب ما دل عليه القرآن كهذه الآية الكريمة وأمثالها مما سبق إراده من الآيات، وكذلك ما دلت عليه السنة وأقوال وأحوال الصحابة رضي الله عنهم في مفهوم العبادة وجمعهم بين الخوف والرجاء، خلافا لمن ضل عن الصراط فزعم أن الله يعبد بالمحبة فقط، فقالوا وبئس ما قالوا: لا نعبد الله خوفا من ناره ولا طمعا في جنته بل نعبده حبا له. ونبسط القول في ذلك لأهميته ولشدة دلالة الآيات التي نحن بصددها عليه. فقد روى أبو داود وغيره بسند صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل: كيف تقول في الصلاة؟ قال: أتشهد وأقول اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أما إني لا أحسن دندنتك ولا دندنة معاذ. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: حولها ندندن. يعني إيش؟ يعني نسأل الله الجنة ونخاف من النار، نتعوذ من النار. هذا حال أولياء الله من رسله وأتباعه. وذكر عن الصديق رضي الله عنه أنه كان يمسك بلسانه ويقول: هذا الذي أوردني الموارد، وكان يبكي كثيرا ويقول: ابكوا فإن لم تبكوا فتباكوا. وكان إذا قام إلى الصلاة كأنه عود من خشية الله عز وجل. وقرأ عمر بن الخطاب رضي الله عنه سورة الطور حتى إذا بلغ قوله تعالى: إن عذاب ربك لواقع، بكى واشتد بكاؤه حتى مرض وعادوه. وقال رضي الله عنه لابنه وهو في الموت: ويحك ضع خدي على الأرض عسى الله أن يرحمني. ثم قال: ويل أمي إن لم يغفر لي، ثلاثا، ثم قضى رضي الله عنه وارضاه. وكان يمر بالآية في ورده بالليل فتخيفه فيبقى في البيت أياما يعاد يحسبونه مريضا. وكان في وجهه رضي الله عنه خطان أسودان من البكاء. وقال له ابن عباس وهو بعد طعنه: لقد مصر الله بك الأمصار وفتح بك الفتوح وفعل. فقال رضي الله عنه جوابا لابن عباس: وددت أن أنجو لا أجر ولا وزر. هذا عمر يقوله. وهذا عثمان بن عفان رضي الله عنه كان إذا وقف على القبر يبكي حتى يبل لحيته. وقال: لو أنني بين الجنة والنار لا أدري إلى أيتهما يؤمر بي لاخترت أن أكون رمادا قبل أن أعلم إلى أيتهما أصير. كل هذا من الخوف. وهذا علي بن أبي طالب رضي الله عنه كان يخاف من اثنتين: من طول الأمل واتباع الهوى. ويقول: أما طول الأمل فينسي الآخرة، وأما اتباع الهوى فيصد عن الحق. ويقول: ألا وإن الدنيا قد ولت مدبرة والآخرة مقبلة، ولكل واحدة بنون، فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا.
فإن اليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل. فرضي الله عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ففيهم الأسوة والقدوة، وكذلك من تبعهم بإحسان من السلف رضي الله عنهم، لهم أقوال مشرقة وكلمات نيرة في مثل هذا الأمر العظيم في شأن العبادة. فقد قال الحسن البصري رحمه الله: الرجاء والخوف مطية المؤمن. وقال ابن القيم رحمه الله: الخوف أحد أركان الإيمان والإحسان الثلاثة التي عليها مدار مقامات السالكين جميعها، وهي الخوف والرجاء والمحبة. وقد ذكر سبحانه ذلك في قوله تعالى، الآية التي نحن بصددها: قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. فجمع بين المقامات الثلاث، فإن ابتغاء الوسيلة إليه هو التقرب إليه بحبه وفعل ما يحبه، ثم يقول: ويرجون رحمته ويخافون عذابه، فذكر الحب والخوف والرجاء. والمعنى: إن الذين تدعون من دون الله من الملائكة والأنبياء والصالحين يتقربون إلى ربهم ويخافونه ويرجونه، فهم عبيده كما أنكم عبيده، فلماذا تعبدونهم من دونه وهم عبيد لله؟ وقال رحمه الله: القلب في سيره إلى الله عز وجل بمنزلة الطائر، فالمحبة رأسه، والخوف والرجاء جناحاه، فمتى سلم الرأس والجناحان فالطير جيد الطيران، ومتى قطع الرأس مات الطائر، ومتى فقد الجناحان فهو عرضة لكل صائد وكاسر. وما هو الصائد الكاسر؟ الفتن التي تحيط بالإنسان. فإذا عظمت محبة الرب في قلب العبد، وجمع بين الرجاء والخوف، كان بإذن الله في مأمن من الفتن، وإلا تعرض لكل فتنة، نسأل الله العافية والثبات حتى نلقاه. وقال ابن رجب رحمه الله تعالى: وقد علم أن العبادة إنما تبنى على ثلاثة أصول: الخوف والرجاء والمحبة، كل منها فرض لازم، والجمع بين الثلاثة حتم واجب. فلهذا كان السلف يذمون من تعبد بواحد منها وأهمل الآخرين، فإن بدع الخوارج ومن أشبههم إنما حدثت من التشديد في الخوف والإعراض عن المحبة والرجاء، وبدع المرجئة نشأت من التعلق بالرجاء وحده والإعراض عن الخوف، وبدع كثير من أهل الإباحة والحلول ومن ينتسب إلى التعبد. منهم ذول الإباحة والحلول؟ منهم يا أبو محمد؟ أيوة، الصوفية. انتبهوا، خليكم معنا. وبدع كثير من هذا الكلام، هذا كلام السلف رحمه الله، مش كلام منتبه. أنت يا أبو عبد الرحمن ماذا قلنا؟ وبدع كثير من أهل الإباحة والحلول ممن ينتسب إلى التعبد نشأت من إفراد المحبة والإعراض عن الخوف والرجاء. التصوف الآن اللي ضارب أطنابه في كثير من بلاد المسلمين هذا ضلال وتنكب للصراط الصحيح في العبودية وفي اتباع الكتاب والسنة. وقال أيضا: وقد كثر في المتأخرين المنتسبين إلى السلوك تجريد الكلام في المحبة وتوسيع القول فيها بما لا يساوي على الحقيقة مثقال حبة، إذ هو عار عن الاستدلال بالكتاب والسنة، وخال من ذكر كلام من سلف الأمة وأعيان الأئمة، وإنما هو مجرد دعاوى قد تشرف بأصحابها إلى مهاوي. وقال مكحول الشامي رحمه الله: من عبد الله بالحب وحده فهو زنديق. هؤلاء الصوفية: من عبد الله بالحب وحده فهو زنديق، ومن عبد الله بالخوف وحده فهو حروري يعني خارجي، ومن عبد الله بالرجاء وحده فهو المرجئة، ومن عبد الله بالحب والخوف والرجاء فهو مؤمن موحد. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ومن هنا يتبين زوال الاشتباه في قول من قال: ما عبدتك شوقا إلى جنتك ولا خوفا من نارك، وإنما عبدتك شوقا إلى رؤيتك، فإن هذا القائل ظن هو ومن تابعه أن الجنة لا يدخل في مسماها إلا الأكل والشرب واللباس والنكاح ونحو ذلك مما فيه التمتع بالمخلوقات،
ولهذا قال بعض من غلط من المشايخ لما سمع قوله منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة قال فأين من يريد الله؟ وقال آخر في قوله تعالى إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، قال إذا كانت النفوس والأموال بالجنة فأين النظر إليه؟ كل هذا ضلال وتنكب عن الصراط الصحيح، وكل هذا لظنهم أن الجنة لا يدخل فيها النظر، والتحقيق أن الجنة هي الدار الجامعة لكل نعيم، وأعلى ما فيها النظر إلى وجه الله الكريم، وهو من النعيم الذي لا ينالونه في الجنة، وهو من النعيم الذي ينالونه في الجنة كما أخبرت به النصوص. وكذلك أهل النار فإنهم محجوبون عن ربهم يدخلون النار، مع أن قائل هذا القول إذا كان عارفا بما يقول فإنما قصده أنك لو لم تخلق نارا أو لو لم تخلق جنة لكان يجب أن تعبد ويجب التقرب إليك والنظر إليك، ومقصوده بالجنة هنا ما يتمتع فيه المخلوق. وأعظم الهدي هدي الرسول صلى الله عليه وسلم والصحابة من بعدهم، فكلهم رضي الله عنهم صحابة كان هذا حالهم، الجمع بين إيش؟ المحبة والخوف والرجاء، هذه الثلاث أركان العبودية. وروى أبو نعيم في الحلية عن أبي علي الجوزجاني أو الجوزجاني قال 3 أشياء من عقد التوحيد: الخوف والرجاء والمحبة. وروى أيضا عن مطرف بن عبد الله قال لو وزن خوف المؤمن ورجاؤه لوجدا سواء لا يزيد أحدهما على صاحبه. هذا مثل كلام ابن القيم أن الخوف والرجاء كجناحي الطائر يجب أن يتساويا، فلا يعبد الله إلا بخوف يصون العمل ورجاء يقوي الأمل. ومما يوجب التلازم بين الخوف والرجاء ما رواه البخاري عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله والنار مثل ذلك. قال العلامة الشيخ محمد بن عثيمين رحمه الله والعبادة مبنية على أمرين عظيمين هما المحبة والتعظيم، والناتج عنهما إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا، فبالمحبة تكون الرغبة وبالتعظيم تكون الرهبة والخوف. ولهذا كانت العبادة أوامر ونواهي، أوامر مبنية على الرغبة وطلب الوصول للأمر، ونواهي مبنية على التعظيم والرهبة من هذا العظيم سبحانه. فإذا أحببت الله عز وجل رغبت فيما عنده ورغبت في الوصول إليه وطلبت الطريق الموصل إليه وقمت بطاعته على الوجه الأكمل. وإذا عظمته خفت منه، كلما هممت بمعصية استشعرت عظمة الخالق عز وجل فنفرت، كما قال جل وعلا فهمت به ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. فهذه من نعمة الله عليك، إذا هممت بمعصية وجدت الله أمامك فهبت وخفت وتباعدت عن المعصية لأنك تعبد الله رغبة ورهبة. قال أحمد بن عاصم من كان بالله أعرف كان له أخوف. وأحسن القائل على قدر علم المرء يعظم خوفه فما عالم إلا من الله خائف. فآمن مكر الله بالله جاهل وخائف مكر الله بالله عارف. وقال أبو العتاهية ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها إن السفينة لا تجري على اليبس، ما قال دينك ترضى أن تدنسه وثوبك الدهر مغسول من الدنس. ونقف على قول الله عز وجل وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة ومعذبوها عذابا شديدا، كان ذلك في الكتاب مسطورا. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.